لون تيركواز. لاحظوا درجة اللون قوية، أزرق وأخضر مع الأبيض. ولاحظوا الفرشاة وضربات الفرشاة في لون السماء، وكدائما الضربات أفقية. لاحظوا مساحة اللون في السماء. عطيت لأقصى اليسار لون تيركواز، وغندير هاد الزاوية على اليمين بالأبيض، وندمج يعني اللون الأبيض مع التيركواز باش يعطيني واحد اللون خفيف، كتبان إضاءة في السماء. اللون الأزرق والبنفسجي مع التيركواز. لاحظوا درجة اللون، ولاحظوا فين غندير الطلاء ديال اللون تحت، يعني لون البحيرة كيف ما كتشوفوا دائما بنفس الطريقة ديال الضربات، ضربات أفقية بفرشاة عريضة. ثم غنضيف نفس اللون الفوق في اللون التركواز باش يعطي واحد التدرج لوني ويبان الانسجام اللوني. سلام الله عليكم أحبابي، طبتم وطاب ممشاكم، وتحية طيبة لكم أينما كنتم. شكرا لأحبابي على تواصلكم ومحبتكم ودعمكم للقناة، ودائما مزيدا من التواصل والدعم ليعم المحتوى الهادف. اليوم إن شاء الله تعلم بطريقة احترافية رسم الجبال في المنظر الطبيعي بتقنية الانعكاس. فقبل ما نبداو ما تنساوش اشتراك في القناة والضغط على زر لايك، وشدوا معي الرحال وتابعوا معي. في البداية غندير مسطرة ندير بها خط أفقي يقسم المنظر، لأنني غندير انعكاس ديال ألوان الجبال في المياه لتحت. ولاحظوا الطريقة ديال التأطير، غنأطر الجبال والمنظر الطبيعي ديالي بكل سلاسة باللون الأسود بطبيعة الحال وبفرشاة رقيقة، ثم نفس الشكل اللي فوق الخط الأفقي غنديرو لتحت. الآن اللون الأزرق والبنفسجي والأسود والأخضر، غنحاول ما أمكن ندير طلاء للجبل أو التلة الجبلية ديال الحشائش والأشجار اللي على اليمين. بنفس اللون غادي ندير الطلاء لتحت، يعني انعكاس تما ديال الجبل في المياه بنفس اللون. دائما الانعكاس كيكون بنفس اللون. لاحظوا الدرجة ديال الانعكاس. الآن اللون نفسه اللي شفتو في الجبل أو التلة غنضيف عليه البنفسجي والأزرق، وندير طلاء للجبلين اللي في وسط المنظر. لاحظوا الدرجة دائما كتغير الدرجة، لأن هذه جبال متنوعة الألوان. بطبيعة الحال كنراعي للانعكاس ودرجة اللون لكل عنصر في المنظر، ودائما كنضيف نفس اللون ديال كل جزء من الأجزاء. هذا الجبل ضفت عليه البنفسجي والأزرق، وكذلك الجبل الآخر، ولكن مع تغيير طفيف للألوان. لاحظوا الدرجة ديال اللون ديال هذه الجبال. ثم غنضيف على نفس الطبقة اللون الأسود. لاحظوا الآن غيرت الطبقة نحو يعني لون غامق، ولكن دائما نفس التركيبة ديال الألوان. لاحظوا كيفاش كتبان الكتلة ديال الألوان وديال العناصر ديال المنظر، كأنها تدرج لوني في نفس الزاوية. لاحظوا الآن. ثم الآن اللون التركواز والأبيض والأصفر غادي نحاول ما أمكن، والأخضر نحاول ندير حشائش وأشجار في التلة الجبلية اللي على أقصى اليمين، وغادي ندير يعني الأشجار والحشائش من الفوق.
لاحظوا الفرشاة وطريقة الضربات ديال الفرشاة الجميلة الرائعة اللي كتعطيني يعني الموتيف ديال الحشائش والاشجار بهذه الطريقة وفي هذه الزاوية بالضبط. لاحظوا دائما كنمشي على المساحة المؤطرة الفوق باش نعطي إضاءة نحو الجبل، وتبقى يعني التفاصيل ديال الجبل خاوية. حتى غنضيف لهذا اللون اللي شفتو نفس الطبقة ديال الجبل، ضفت عليها اللون الأبيض وشيء خفيف من التركواز، وغنحاول ما أمكن ندير لي موتيف بالفرشاة العريضة. لاحظوا العمل وطريقة العمل ديال الفرشاة كنضرب بضربات مسطحة. لاحظوا كتعطيني هذا الموتيف. لاحظوا والجر، كيفية جر الفرشاة وكيفية تهيئ الفرشاة لمثل هاد الجرات والضربات باش تعطيني الموتيف وتعطيني هاد التحديدات اللي كتشوفوا فيها. وبخفة أحبابي كنضيف اللون الأبيض على نفس اللون باش ندير إضاءة فوق اللون الأول. لاحظوا دائما درجة اللون أحبابي بخفة، كنحاول نوضع الفرشاة وفي زوايا مغايرة ماشي بنفس يعني الكيفية. ثم الآن اللون البنفسجي والأسود والأبيض، يعني الطبقة الأولى ديال اللون كنضيف على اللون الأبيض كتعطيني الدرجة، وكنبدا ندير لي موتيف والتحديدات ديال الجبل بنفس الفرشاة. ولاحظوا دائما الإضاءة كنحاول التمسها في الجانب الأيمن من كل جزء من كل جبل، لأن هنا انعكاس والجبال يعني تستدير نحو الإضاءة. لاحظوا الطريقة ديال تكوين لي موتيف بكل سلاسة وسهولة. كنحاول دائما نكون واحد المجموعة ديال لي موتيف وديال التحديدات في الجبل، وبطبيعة الحال الطبقة الأولى ديال الإضاءة. لاحظوا الطبقة الثانية الآن بإضافة اللون الأبيض غنديرها فوق الضربات الأولى، ونبدأ نكون في تدرج لوني باش نعطي إضاءة للجهة اليمنى من الجبل وتبان تحديدات ويبان صخور وأحجار على هذا المستوى. لاحظوا الضربات ولاحظوا طريقة جر الفرشاة السلسة السهلة، ودائما بدون ما نضغط على الفرشاة. دائما أحبابي الفرشاة بطريقة سلسة. الآن اللون الأبيض والأصفر والأحمر باش نبدأ الآن يعني الرسم في تحديدات أخرى وإضاءة للصخور والأحجار، لون آخر في الجبال اللي غيعطيني الموتيف ديال الأحجار والأتربة والصخور اللي كاينة في الجبل. بطبيعة الحال هاد المجموعة ديال الألوان راها كتنسجم باش تكون ليا واحد يعني شكل ديال الجبل من الجبال ديال الطبيعة. لاحظوا شيئا فشيئا كيبدا يظهر الشكل ديال الجبل وتبدا تبان المعالم ديال الجبل. لاحظوا الآن الأحجار الكلسية والأتربة اللي كتكون في الجبال، وبنفس اللون غنمشي الجبل اللي على أقصى اليسار بنفس الطريقة تحديد الموتيف، ضربات يعني شبه مبعثرة. كنحاول نلعب بالفرشاة نحو اليمين والشمال، ودائما كنخلي يعني مساحة ديال اللون الظل. لاحظوا ما كنعممش اللون هنا، كنحاول نحدد الشكل ديال الجبل بوضع هاد الخطوط اللي كتشوفوا فيها، لأن غتكون يعني مساحة من الفوق معشوشبة وفيها شيء من الخضرة
المروج. لاحظوا الطريقة ديال تكوين الموتيف بجر الفرشاة، لاحظوا بسلاسة. نحاول دائما نجر الفرشاة حتى تعطيني الموتيف وما نضغطش عليها دائما. وممكن دائما ندير فرش مختلفة في الحجم، فرشاة عريضة، فرشاة يعني متوسطة، وهكذا. لكم الاختيار أحبابي في الحجم ديال الفرش، ولكن تكون مسطحة. لاحظوا كنغير اللون نحو الأحمر ونحو الأبيض. الآن اللون الأبيض خفيف. لاحظوا الطريقة ديال الجر. الآن اللون الأزرق والبنفسجي اللي شفتوه في الخلفية وفي العمق ديال الجبال، كنضيف عليه اللون الأبيض والتيركواز باش يعطيني انعكاس ديال ألوان السماء، ونبدا نديرو في لي موتيف ديال الجبل بنفس الفرشاة. لاحظوا كيفاش غادي يعطي للجبل ترجمة للتفاصيل ديالو وبشكل جميل ورائع، ودائما على الجهة اليمنى، وكنخلي واحد المساحة ديال الظل. الآن اللون الأزرق والتيركواز والبنفسجي، وغنديرو في المساحة اللي فيها الظل باش يعطيني انعكاس بدوره. كذلك الجبل اللي على أقصى اليمين تا هو بنفس الطريقة كنوزع اللون الأزرق والبنفسجي والتيركواز. الآن باللون الأسود والبنفسجي غندير عروق اللي غتحدد ليا الصخور في الجبال، ونوزع يعني الشكل ديال الأحجار والصخور اللي كاينه في الجبل باش تحدد. وغادي نضيف واحد اللسعة ديال اللون الأسود وبنفسجي نحو الجبل الثاني. الآن اللون الأخضر والأصفر والأزرق، وغنبدا ندير الآن في حشائش فوق الجبل. لاحظوا الفرشاة، لاحظوا طريقة ديال وضع الحشائش والأشجار البعيدة، يعني في كل جزء من الصخور الفوق، ثم نزيد نحدد بالعروق يعني شكل وزوايا الأحجار. لون الظل للأشجار اللي كاينة تحت الجبال مباشرة باللون الأسود والأخضر. غنحاول ندير الفرشاة الأولى ونوزع الشكل ديال نوع ديال الأشجار على المساحة كلها تحت الجبل وبين الانعكاس وبين الجبال. لاحظوا كيفاش غنبدا نكون في الأشجار والرسم في الأشجار. هنا أشجار الصنوبر، غادي ندير تنوع يعني ديال شكل الأشجار، أشجار الصنوبر وأشجار الصفصاف وهكذا. لاحظوا ضربات نحو يعني من التحت إلى الفوق، ثم كنحدد الخط الفاصل اللي غادي يبين لي السلسلة ديال الأشجار من أقصى اليمين إلى أقصى اليسار. غيمشي على خط أفقي بطريقة سهلة باش يحدد لي حتى يعني زاوية الانعكاس. لاحظوا مني كندير هذا الخط كتبان لي زاوية الانعكاس. الآن الجبال التحت اللي في الانعكاس والجبال الفوق اللي كاينين في البر. ثم كندير بنفس الطريقة خط أفقي عريض غنعطي به الانعكاس ديال الأشجار البعيدة في الأول. لاحظوا بالضربات يعني العمودية تحت، ونوع الضربات أحبابي كندير أشجار مدورة وأشجار الصنوبر. لاحظوا الضربات، طريقة الضربات لتحت، وهكذا نمشي بنفس الوتيرة من اليسار إلى اليمين بطريقة سهلة وبسيطة كالعادة وبنفس الفرشاة. الآن المنظر تحدد والشكل تحدد. الآن غنبدأ ندير الآن في حشائش فوق الجبال، نوزعها باللون الأخضر بيستاش أو فستقي بفرشاة المروحة، ثم
غنزيد درجة الفستقي نقويه، ونبدا ندير في إضاءة للأشجار اللي درت بلون الظل كيف ما شفتوا. نبدا دائما على الجهة اليمنى نعطي الإضاءة. لاحظوا التكوين ديال الأشجار وطريقة الضربات بسهولة وبسلاسة، ودائما اللون الظل راه كنعطيه واحد المساحة دائما كيف ما شفتوا. ونحاول حتى الشكل ديال الأشجار نغيرو من زاوية لزاوية باش يبان تنوع ديال الأشكال ديال الأشجار. لاحظوا دائما ما نديرش يعني مساحة أو ما نديرش شكل واحد، لأن هناك تنوع ديال الأشجار، أشجار يعني مدورة، أشجار طويلة، حشائش وهكذا. لاحظوا الطريقة ديال الضربات اللي كنوع فيها الشكل ونخلي المساحة ديال الظل اللي كتعطيني بدورها الشكل وكتبين لي تفاصيل ديال المنظر من بعيد. شيئا فشيئا كيجهز المنظر بطريقة سهلة. الآن اللون الفستقي مرة أخرى، وكنضيف عليه اللون الأبيض باش يعطي إضاءة، ونديرو في الجوانب تما لساعات ضوئية يعني بكمية خفيفة وقليلة كتبين لي الإضاءة بنفس الفرشاة. لاحظوا الضربات يعني موزعة بشكل خفيف باش تعطي لساعات ضوئية فقط ويبان المنظر. غنغير الآن الطبقة ديال اللون بإضافة اللون الأصفر، وغندير خط أفقي وخطوط غتبين لي مروج ويعني نوع من المروج والحشائش. لاحظوا بضربات أفقية بالفرشاة العريضة، وكنحاول نموج الضربات ما نديرهاش في صعيد واحد أو في خط واحد باش تبين لي نوع ديال العشب اللي كيكون فوق المياه. لاحظوا طريقة ديال الضربة ديال الفرشاة وتوزيع الفرشاة، ثم ندير يعني الانعكاس الضوئي للحشائش تحت وللأشجار في المياه لتحت. الآن ظهر لي الانعكاس ديال الجبال، ثم ندمج بفرشاة مبللة نحاول نجر الضربات اللي بالأخضر. ولاحظوا راه كنوع في الضربات، ضربات عمودية وضربات مدورة باش تبين لي الانعكاس في التنوع. ثم ندير التحديدات اللي في الجبال خفيفة، ما نديرش كاع التفاصيل ولكن نديرها خفيفة لأنها غتبين لي الانعكاس في المياه. كندير اللون ثم نجرو بفرشاة مبللة. لاحظوا طريقة ديال تكوين الانعكاس في الضوء في المياه. كندير اللون ثم كندمجو باش يبان الرفل ديال المياه تحت، لأن هذه العملية اللي غتعطيني الانعكاس الضوئي في المياه. لاحظوا كندير التحديدات ديال الجبل كذلك بضربات خفيفة. لاحظوا بالفرشاة العريضة ثم كنضربها بضربات بفرشاة مبللة باش تعطيني الانعكاس. وبهكذا نكون انتهيت. احبابي في الله، كنتمنى من الله تكون الحلقه عجباتكم وعجبكم الدرس. ما تنساوش دائما الاشتراك في القناه والضغط على زر لايك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.